ميسي بيع كريستيانو، ميسي بيع كريستيانو. مدريدي، كتالوني. مدريد اكيد. ثلاث لاعبين بكل مركز، واحد اساسي، واحد بديل، واحد تبيعه. كاسياس، نوير، بوفون. بوفون اساسي، كاسياس ثاني. ظلم النفس. دافع: بيكي، راموس، بويول. راموس اساسي، بويول احتياط، بيكي الله ياخذ. ظهير ايمن: كافو، الفيش، حكيمي. اكيد كافو والفيش وحكيمي. بيع. ظهير ايسر: مالديني، روبرتو كارلوس ومارسيلو. مارسيلو اساسي، مالديني، روبرتو كارلوس، مالديني، روبرتو كارلوس نبيعه. لاعب ارتكاز: بوسكيز وتشافي الونسو وكاسيميرو. اساسي بوسكيس، يعني بوسكيس من بالي اللاعبين تونس عليه، مهاري، ماكو مهاجم ما يسوي مالات. الونسو احتياط وكاسيميرو نبيعه. تشافي وزيدان ومودريتش. زيدان، زيدان ما حد يختلف عليه، يعني اساسي. تشافي نبيع مودريتش. فينيسيوس، رونالدينو، نيمار. رونالدينيو اكيد، ونيمار، فينيسيوس نبيعه. محمد صلاح، ديفيد بيكهام، لامين يامال. يامال مهارة اكثر، يعني اساسي صلاح وبيكهام. مهاجم: رونالدو وميسي ورونالدو. ميسي، ثلاثتهم، هاي انتهت الحلقه، ثلاثتهم. لا. اساسي ظاهره ميسي بيع كريستيانو. ابو جونيور، شوف لك فريق.